طائرة مسيرة وراء حريق سفينتين في ميناء دمياط المصري. هذا ما كشفته التحقيقات الأولية التي أعلنتها رئاسة مجلس الوزراء المصري، وذلك بعد السيطرة على الحريق الذي تعرضت له السفينتان يوم 29 من يوليو 2026. وأكد البيان أنه حتى الآن لم تعلن أي جهة مسؤوليتها عن الواقعة، وتواصل الجهات المعنية استكمال التحقيقات للوقوف على ملابسات الحادث واتخاذ الإجراءات اللازمة للحفاظ على مصالح مصر وأمنها القومي.